هنا مروا وكانوا قدوة للناس. هنا مروا وكانوا قادة أطهار. هنا مروا وكانوا قدوة للناس. هنا مروا وكانوا قادة أطهار. فيهم رقة الإحساس، فيهم جذوة الأحرار. فيهم رقة الإحساس، فيهم جذوة الأحرار. وفيهم جذوة الأحرار. هنا مروا خطاهم في الدجى نبراس. هنا مروا عطاهم طيب الآثار. وكانوا بين كل الناس هم السادات والأخيار. وكانوا بين كل الناس هم السادات والأخيار. هم السادات والأخيار. متى نصحو وقد دق الردى الأجراس؟ متى نصحو؟ متى يا أمة المليار؟ متى نصحو وقد دق الردى الأجراس. متى نصحو متى يا أمة المليار تعود لصبحنا الأنفاس ونعلي راية المختار؟ تعود لصبحنا الأنفاس ونعلي راية المختار. ونعلي راية المختار. هنا مروا وكانوا قدوة للناس. هنا مروا وكانوا قادة أطهار. هنا مروا وكانوا قدوة للناس. هنا مروا وكانوا قادة أطهار. فيهم رقة الإحساس، فيهم جذوة الأحرار. فيهم رقة الإحساس، فيهم جذوة الأحرار. وفيهم جذوة الأحرار. هنا مروا خطاهم في الدجى نبراس. هنا مروا عطاهم طيب الآثار. وكانوا بين كل